ومن لم تكن أوطانه مفخر له فليس له في موطن المجد مفخر، ومن لم يكن في قومه صانعا للمجد لهم فما هو إلا خائن يتستر. هكذا يقول حال لسان سامي تلمساني. أدار ظهره للمغرب. ما الذي حدث يا سامي من مغربي إلى جزائري؟ وها هي حرب الجنسيات تفتح من جديد. حارس تشيلسي سامي يغير جنسيته الرياضية ويختار تمثيل الجزائر بعد أن كان عشاق أسود الأطلس ينتظرون بونو جديد، فها هو سامي يعدل عن قراره لحراسة شباك الجزائر. سامي تلمساني يبلغ من العمر 19 سنة، حارس مرمى تشيلسي الإنجليزي، واختار اللعب مع المنتخب الجزائري بعدما كان قد أعلن في وقت سابق عن حمل قميص المنتخب المغربي، وحضر معسكر أسود الأطلس في فترة المدرب حاليلوزيتش. أعلن عبر صفحته في الانستغرام تغيير جنسيته الرياضية من المغربية إلى الجزائرية، وسيمثل المنتخب الجزائري الأولمبي تحت 23 سنة. في هذا التقرير الذي أعدته شغف المستديرة سنحكي لكم القصة كاملة عن هذه الموهبة الجزائرية. القفاز الجزائري ولد في فرنسا لأب جزائري وأم مغربية. اختار حارس مرمى تشيلسي في مارس الماضي تمثيل أسود الأطلس. بدأ سامي تلمساني تدريبه في كريتال جراند قبل انضمامه إلى باريس FC في عام 2018، وخلال موسمه الثاني مع نادي كرة القدم الفرنسي تم رصده من قبل كشافة نادي تشيلسي، وانضم أخيرا إلى نادي لندن في أكتوبر 2020 لمواصلة تقدمه. تم استدعاؤه بالفعل للمنتخب الفرنسي في عام 2019 عقب البطولة الدولية في فالديمان. منذ انضمامه إلى تشيلسي ظهر تلمساني بالفعل في العديد من المسابقات مع البلوز. شارك في مباريات الدوري الإنجليزي الممتاز تحت 28 عاما، ولعب أيضا في كأس الاتحاد الإنجليزي للشباب، إذ تم جلب سامي تلمساني من قبل أحد الأندية الكبرى في العالم، فذلك لأن لديه موهبة كبيرة. وبعد توقيعه للعقد الاحترافي مع تشيلسي يبدو أن الحارس المغربي كسب مكانه داخل الفريق، لكن ها هو يغير جنسيته إلى الجزائرية. اللاعب يتطور بشكل كبير داخل القلعة الزرقاء رفقة ألمع النجوم العالمية، وفي آخر المطاف اختار تمثيل ثعالب الصحراء.